من امبارح والفنانة صفاء أبو السعود حديث وسائل التواصل الاجتماعي كلها، وكمان احتلت صدارة محركات البحث في مصر والدول العربية، وده بسبب تقديمها نسخة معاصرة وجديدة من أغنيتها الكلاسيكية الشهيرة أهلا بالعيد، وده بالتزامن مع قدوم عيد الفطر المبارك. والأغنية تم تصويرها في العاصمة الإدارية الجديدة، وظهرت صفاء أبو السعود بنفس روحها المليانة طاقة وحيوية ونشاط، وسجلت الأغنية بصوتها دلوقتي. والأغنية دي كانت وما زالت أبرز الأغنيات في العيد بسبب كلمات عبد الوهاب محمد اللي بتشع سعادة وفرح، وألحان الموسيقار القدير جمال سلامة. ومش بس تم طرح كليب جديد، لكن كمان صفاء أبو السعود غنت الأغنية دي في الفعاليات الخاصة بعيد الفطر في العاصمة الإدارية الجديدة. وجه الرئيس عبد الفتاح السيسي الشكر للفنانة صفاء أبو السعود بعد أدائها للأغنية في حضور أبناء الشهداء، وردت عليه الفنانة: ده أنا اللي متشكرة جدا، حاجة جميلة ويوم جميل وكتر ألف خيرك. كمان قالت إنها سعيدة لأنها أول مرة تغني أهلا بالعيد على المسرح، وتمنت عيد سعيد لمصر كلها. وعن كواليس الأغنية دي كشفت صفاء أبو السعود للصحافة عن كواليس تسجيلها وتصويرها لأغنية أهلا بالعيد، اللي تعتبر من علامات موسيقى الطفل وبتتعرض دايما بالتزامن مع الأعياد. فقالت صفاء إن الأغنية في البداية كانت معروضة على الفنانة الكبيرة شادية، لكنها ترددت ورفضتها، وكلمها الشاعر عبد الوهاب محمد والموسيقار جمال سلامة وعرضوا عليها الأغنية، وقالوا إنهم شايفينها مناسبة جدا، ووافقت عليها لما سمعت كلماتها وراحت سجلتها في نفس اليوم. وأضافت صفاء إنها بعد ما سجلت الأغنية حست إنها قصيرة وما كانتش عارفة هتنجح ولا لأ، ورجعت البيت وهي محبطة. كانت بتأجل تصوير الكليب كل يوم تقريبا لحد ما اتصلت بيها الإعلامية سامية صادق وقالت لها ضروري الأغنية تنزل في العيد. فراحت الاستوديو ولقت ديكور مبني بس ما حبتوش خالص، وطلبت من المخرج تغيير الخطة كلها، فقال لها إنه مفيش وقت وبكرة الوقفة وبعده العيد، فرفضت تصور بالديكور الموجود. وعلشان المخرج ينقذ الموقف قال لها إننا هنصور في أماكن طبيعية بره، بس اتفاجئوا بإن الكاميرا الوحيدة المتاحة هي كاميرا إخبارية وما فيهاش لا تعديل ولا تجميل. بس هي وافقت وصوروا الأغنية فعلا وعملوا المونتاج على طول. واتفاجئت صفاء أبو السعود إنها اتعرضت في ليلتها على القناة الأولى والتانية والتالتة المصرية. وأشارت صفاء إن الفضل في المقام الأول يرجع لربنا، وبعدين فورمات الأغنية اللي كان جديد قوي وقتها، وإنهم ما استعنوش بأي كومبارس، وكل المتواجدين في الأغنية كانوا أشخاص حقيقيين من الشارع وما كانش فيه أي حاجة مفتعلة. كل ده مع روعة الكلمات واللحن خلى الأغنية تعيش السنين دي كلها. كمان اتكلمت الفنانة عن سر غيابها وقالت: بكون عايزة أخلي جمهوري واثق فيا ويعرف إني بختار حاجات كويسة، مش مهمة أبدا ولا ضروري الكم، الأهم دايما الكيف والقيمة اللي بيضيفها العمل الفني. انتوا ايه رأيكم في النسخة الجديدة من الأغنية؟ اكتبولنا في التعليقات، وما تنسوش الاشتراك علشان نتابع الجديد مع بعض.